أبي السماوي الغالي، أنت مصدر المجد والحياة، أنت القدوس ساكن السماوات. أحبك في يوم جديد وأبدأ يومي معك لأني استيقظت في شبهك. كيف لا وأنت تملأ الكل في الكل؟ كيف لا وأنا أعرفك وفي كل يوم أعرفك أكثر؟ كيف لا وقد شرفتني بالبنوية وشراكة الحياة اليومية؟ أحبك، أحبك يا أوفى صديق ويا أقرب محب وراعي، يا صاحب أوسع قلب، أحبك. أرفع لك الحمد والغناء، أرفع لك الترنيم والنشيد، فأنت وحدك مستحق. شكرا وحمدا لجلالك من أجل خلاصك الأبدي، من أجل حياتي المباركة. شكرا لأنك معي كما وعدت. من قلبي أغني بتسبيحك لأنك ساكن قلبي، لأني عرفتك واختبرتك، لأنك غفرت وتغفر، لأنك قريب وتعلن عن مجدك وقداستك ومحبتك، فأفتخر بأبوتك. نعم نعم، لتفرح قلوب الذين يلتمسون الرب، قلبي يفرح فيك. أبي العظيم، أنت سيد الكون وإله التاريخ وصانع الأحداث، لك بصمة في نهوض وسقوط الأمم والشعوب والممالك، لك دور في نجاح ونمو وإثمار شعبك، فأنت ناسج التحولات، وأنت مبدع التغييرات، وأنت مبدئ التشكيلات، وأنت منشئ المجهولات، لأنك ترى التاريخ والزمن وتعرف النهاية. ما أعظمك، أعلن مخافتي أمامك. أنت مهوب ومخوف، فأرفع لك التسبيح من قلب صغير ومن أيام محدودة ومن شفتين لا تنطق بالحق على الدوام، لكنك تسمع وتقبل وتفرح، لأنك الأكبر، لأنك الأمجد، لأنك الأقدس والأعظم. أخافك بإجلال واحترام وتبجيل وخضوع، أريد أن أعيش بصمتك، أريد أن أعيش حتى أنت تصنع تاريخ حياتي القصيرة. أصمت أمامك لكي تكتب قصة حب المتبادل معك، لكي ترسم ملامح ابنك وتوضحها وتعلنها في حياتي متى شئت. فالكل لك، لك الحياة والأيام، لك الشخوص والقلوب، لك القوة والنسمة التي خلقتها. ما أعظمك، ما أعظمك يا من لا تتبدل ولا تنكشف ولا تتحير ولا تتفاجأ، لأنك أنت هو، لأنك أنت هو، لأنك أنت. ما أعظمك. اليوم أنت تصنع تاريخي وتضع بصمة أصابعك في نفسي وكلماتي، لأنها فيك ولك وعنك، عنك وحدك وبك وحدك ولك وحدك. أحبك.